الدراري، السلام عليكم ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. المهم الدراري، هذا الفيديو مغاير تماما كيف ما شفتوا في العنوان وفي ال miniature. لا تشحن الجواهر في فري فاير، ما تخسرش الفلوس ديالك على الفاضي. غادي نعطيكم داك الشيء بالاسباب، الدلائل الدراري، لان هذا الشيء هذا الدراري vraiment استنتجته انا شخصيا، اللي خصك تفهمو انت كباقي صغير، عندك شي 16 عام ولا 17 عام، يعني باقي الوقت قدامك وباقي صغير، وكتشوف يعني ال youtubers كيبينوا لك بحال الجواهر entre parenthèses لانه شي حاجة زوينة وغتستافد من الجواهر وكذا، ملي غتشحن غتحس بواحد المتعة لحظيه وغادي تمشي ديك المتعه، وخصك تاني تعاود تشحن وتشري skin جديد باش تحس بديك المتعة او بديك النشوه. من بعد الدراري كيتسمى هذا ادمان، طور هذا الادمان فغتولي بحال شي قمار. كتعرفوا القماره كيبيعوا ديورهم، كيبيعوا ملاك ديالهم انه يحالفوا الحظ مرة اخرى. هما الدراري اول حاجة غادي نمشيو لل prime، وهاد التفاهة ديال ال prime على ان خص تكون عندك prime 8 باش تكون مميز ومن المميزين وتكون ناضي، خصك تكون من prime 8 باش تكون يعني عندك ديك الهيبة. الدراري غادي نمشيو مثلا لوحة المتصدرين، على سبيل المثال هاد خونا هذا دوب 3 حن 752454 جوهره، يعني vraiment يعني 750 الف جوهره الدراري راه بزاف، راه بزاف الدراري. وعندك هذا 600 الف جوهره، هذا 500 الف جوهره، هذا 564 الف جوهره، هذا 556 الف جوهره، هذا 544 الف جوهره. بغيت نفهم شنو يستافدوا هاد خوتنا هادو vraiment، شنو غيستافدوا الشحن جواهر على لعبه اصلا انت ما كتقدركش، اصلا اللعبة ما كتقدركش، فيها les hackers، فيها مزيتين. عرفت شحال طحت مع مزيت مع الدراري ديال ال clan، كنا لاعبين شحال من واحد طحنا مع مزيت في لعبه غير المظاهر وصافي. يعني ما كتشوفش شي لعبه يعني كتهتم باللاعبين نوعا ما، كتشوف لعبه على انها كتهتم فقط بالشحن. يعني كتشوف هاد الشركة هذه، ماشي اللعبه، الشركة اللي كدير هاد الشيء هذا، اما اللعبة راه كتبقى لعبه. الشركة اللي كدير هاد الشيء، شركة كارينا اللي كدير هاد التخربيق هذا، منو حتى شي فايده بالرجوله. انا بغيت نهضر على هاد المواضيع هادو. علاش عباد الله الشحن؟ بغيت نفهم علاش غتشحن لعبه ما كتستاهلش اصلا، علاش غتشحن؟ وتا لا شحنتي ما تستافد نتايا، راه قلت لكم غير متعه لحظيه وغادي تمشي. قد ما تستافد انك تشري يعني تيشيرت في الواقع، تشري سبرديله، تشري جاكيطه، تشري طربوش، عطا الله. وانا استنتجت هذا ال plan هذا من الفيديو اللي لحتو لكم ديال الجوكر هذا اللي شريته، خسرت عليه 300 درهم يعني 30 دولار. ديت هذا الجوكر هذا، في الاخر حسيت بواحد شوية المتعه، في الاخر بالرجوله مبقيتش مستمتع. انا شريته ولكن مبقيتش مستمتع به، صافي دوزت ديك المتعة اللحظيه صافي وفات. ها هما حطوا لك عاوتاني skin خور، حطوا لك skin خور، حطوا لك رقصه اخرى، ودائما غتبقى تشوبي ودائما تكون المستفيد من هادشي هي الشركة بطبيعة الحال. وهاد الهضرة هادي ما غتعجبش بزاف ديال الناس وما غتعجبش بزاف ديال ال youtubers اللي هما عبد ديال الشركه، كيخافوا من الشركة كارينا، كيقول لك لا هضرت على الشركة ولا هضرت على شي حاجة غادي يخرجوني من الشراكة وما نبقاش نستافد من الجواهر وما نبقاش نترزق الله وما نبقاش نبيع الاكواد للناس ونستافد، عندي حتى شي قيمة الا خرجت من الشراكه. ما كديرها لراسك، ما كديرهاش لك لعبه. نقول لكم هاد ال partie شدوها ولوحوها في الانستغرام. علم انك دير القيمة لراسك، علم انك دير القيمة لراسك، ماشي شركة يدير لك القيمه، تدير القيمة لراسك. ما خصكش تخلي شركة الالعاب تتحكم فيك، انها تولي عبد، انك تولي يعني شاده لك الصمته، سير سير، كتقول لك جلس جلس. يعني انت ما تقدرش دير شي حاجة مخالفة للشركه، يعني انت بحال كتسمى مسمر عند الشركه. اش غنستافد منها انا اصلا؟ ها ما عندي انا دخلت للشراكة كاع وجوني الجواهر، انا اش غنستافد؟ غنورني يعني في الشراكه، داخل الشراكة وكذا غنستافد بزاف ديال المزايا. لكن اخويا خص بنادم يكون واقعي شويه، خص يكون بنادم واقعي باش نحطكم في الصوره، خص يكون بنادم واقعي، ما يبقاش صاحبي يبيع الاكواد، يعني يبيعهم لشي youtuber اخر باقي صغير يلاه بادي واحد الثمن اللي طالع زيد عليه عاوتاني. كنشوفوا بزاف بزاف ديال الحوايج اللي فعليا تنقول لك خليها الله وصافي الدراري. والله بالرجوله بغيت نهضر على هذا الشيء، على هذا الشحن. ما تشحنش في لعبه ما كتستاهلش عباد الله، ما تشحنش في لعبه. انا من دابا من هذا الفيديو هذا ما بقاش غادي نشوبي، باش نحطكم في الصوره، ما بقاش نشوبي. الا شوبيت غنشوبي Booyah Pass point final. ما غنضيع واحد 12 درهم ماشي مشكل، باش تقول لي 100 درهم قضية صعيبه، قضية صعيبه. وانا حسيت بديك 300 درهم اللي vraiment، حسيت بديك 300 درهم اللي مشات. الروجل حسيت بها ديال بصح. المهم الدراري، بالنسبة للناس اللي كيشوبيو، طاع اخويا ال shop، ما تبقاش تشوبي، ما تبقاش تشوبي. راه شي نهار غادي مثلا الحساب ديالي شي نهار غادي يتبانا. نقدر نقول لك اي حساب اللعبة ديال فري فاير يتبانا شي نهار، لا قدر الله، ويتبانا شي نهار، واخا ما تكون لا داير سكريبت لا والو. فعلاش انا غنشوبي؟ حتى لا مشى تبانا، طرا فيه شي مشكل، ما نكونش انا خاسر رزقي. الصغار باقي ما داخلاش ليهم ديك اللعيبة ديال ال shop، لان ما غتستافد والو. كاين اللي غير باغي يبان على صحابو وصافي. حم لكم الوالدين، ما يبقاوش شوبيو على لعبه ما كتستاهلش، على شركة ما كتقدركش. هذه خلاصه الموضوع الدراري. نتمنى يعجبكم الفيديو، هذا فيديو القلب، والله الا من القلب كنقول لكم هذا الشيء هذا. يعني ما مسكريبتي الفيديو ما والو، اصلا ما كنسكريبتيش الفيديوهات، كنقول هذاك الشيء خرج عفوي. المهم الدراري، الشيء اللي كاين، تلاقاو في الفيديو الجاي، تهلاو لي فراسكم.